بالحلقة السابقة أخذنا فكرة عن أنواع الأصوات النسائية بشكل عام، واليوم رح نحكي عن أنواع الأصوات الذكورية. صوت صافي، صوت برن، صوت مشرق، صوت حاد، صوت قوي، هي إحدى الصفات يلي تطلق على صوت التنور، يلي يعد أعلى طبقة صوت بالنسبة للأصوات الذكورية. من الأدوار يلي بتلعبها أصحاب صوت التنور بالأوبرات هي دور القائد، دور البطل، دور العاشق الولهان، دور شباب يافعين، أمراء وفرسان. هلأ بقى نحكي على أكثر الأصوات شيوعاً بين الأصوات الذكورية عموماً، صاحب الأدوار الرذيلة أو خراب البيوت أو مثلاً صاحب سلطة. صوت الباريتون مثل ما ذكرنا من شوي انه هو من اكثر الاصوات شيوعا بين الاصوات الذكوريه، بيكون اخفض من صوت التنور واعلى من صوت الباص يلي رح نحكي عنه بعد شوي. من الصفات يلي تطلق على هذا النوع من الاصوات صوت دافي، صوت ضخم، صوت مليان، صوت غني. ومن الادوار اللي بتلعبها اصحاب صوت الباريتون بالاوبرات غير زير النساء والازعر ممكن يكون الزعيم، الكونت، البارون، الفنان او شخصيات شريره، رجل دين او اب، بس ما بالضروره يكون الاب الصالح. نيجي هلا على الصوت يلي يطلق عليه انه صوت الاساس، اي الباص، يلي اسمه لحاله بيحكي عنه. يلي بيميز صوت الباص مو بس النوتات الواطيه والعميقه يلي بيقدر المغني يوصلها، بل كمان حجم الصوت والقوه يلي بيقدروا يغنوا فيها هيك نوتات. فاذا صوت الباص هو اخفض طبقه صوت بالنسبه للاصوات الذكوريه. بالنسبه للادوار اللي بتلعبها بالاوبرات دور الالهه، دور الملك، دور السلطان، دور الامبراطور، دور اب او جد، او كمان شخصيه شريره. ذكرنا سابقا بأنه التنور هو أعلى طبقة صوت بين الأصوات الذكورية، بس لسه الكونتر تنور يعتبر أعلى من صوت التنور. الكونتر تنور
يعتبر من الأصوات القليلة والنادرة بالنسبة للأصوات الذكورية، وهو بيقابل صوت الكونتر ألتو والميتسو سوبرانو بالنسبة للأصوات النسائية، مع أنه ببعض الأعمال مثل أعمال المؤلف البولندي بافيو ميكيتن يطلق عليه اسم الميل سوبرانو، أي السوبرانو الذكوري، لأنه بالفعل إذا كنتوا عم تسمعوا مغني الكونتر تينور بدون ما تشوفوا مين عم بيغني يمكن ما تقدروا تعرفوا إذا اللي عم بيغني هو ذكر أم أنثى. وهي نفس الحالة كمان بتنطبق على صوت الكونتر ألتو بالنسبة للأصوات النسائية. كونتر تينور صوته بالأصل بيكون إما تينور أو باريتون، بس نادراً ما بيستعملوا المجال الصوتي المنخفض لهم، وبيفضلوا دائماً يغنوا بالطبقات العالية أو صوت الرأس. الصفات اللي تطلق على هذا النوع من الأصوات هو صوت بيرن، صوت خفيف، صوت حاد. عموما الأدوار اللي بيقدر يلعبها صوت الكونتر تينور بالأوبرات هي نفس الأدوار اللي ممكن تلعبها الميتسو سوبرانو أو الكونتر ألتو. فإذا باختصار الأصوات الذكورية هي كونتر تينور، تينور، باريتون وباس. طبعا هي التسميات بدون ما نتطرق للتسميات الفرعية للصوت الواحد. المعروف بأنه الأصوات تقسم حسب من وين لوين المساحة الصوتية يلي بيقدر المغني يأديها، بس هذا ما عنصر كافي لتقسيم الأصوات، لأنه الصوت مثل المطاطة، فالمساحة الصوتية بتزيد وبتكبر مع التمرين والممارسة والوقت. فإذا لنقدر نحدد طبيعة الصوت لازم ناخذ بعين الاعتبار مو بس المساحة الصوتية يلي المغني بيقدر يأديها، بل كمان ناخذ بعين الاعتبار وين يكمن لمعان الصوت وجماليته ضمن هاي المساحة الصوتية. فمثلا ممكن يكون رجل عنده مساحة صوتية واسعة بيقدر يغني أدوار التنور والباريتون، لكن صوته بيبين جماليته ولمعانه بالمساحة الصوتية المخصصة للباريتون. فإذا أهم شيء بالنسبة للأشخاص اللي عم يتعلموا غناء جديد، المرحلة يلي بيكونوا عم يحاولوا يحددوا ويعرفوا شو نوع صوتهم، بإنهم يكونوا فضوليين لاكتشاف صوتهم، وأبدا ما يحاولوا ينسبوا صوتهم لنوع معين قبل ما يختبروه، وبانهم يكونوا فضوليين. هذا الشيء رح يساعدهم بانهم يكتشفوا حقيقه وطبيعه وشخصيه صوتهم بدل من انه يقلدوا غيرهم او يلبسوا شيء مو لهم. فكل شخص متميز ومتفرد بحد ذاته، فخلي رحلتك بدراسه الاوبرا او الغناء ممتعه لتكتشف حالك وسحرك وشو هو الشيء اللي بيميزك كفرد، وتكون الطبعه الاصليه عن نفسك مو نسخه مقلده عن شخص ثاني. وقبل ما انهي الحلقه بذكركم باني رح اترك بصندوق الوصف روابط لآريات لكل نوع صوت من الاصوات اللي حكينا عنها بالحلقه اليوم، ولنغوص اكثر واكثر بعالم الاصوات والغناء. خلوكم معي بالحلقات الجايه اللي رح نتعرف فيهم على آلتنا البشريه حتى نقدر نفهم صوتنا بشكل افضل، فخلوكم معي. بيس.